الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع أهل الأعذار من الصوم. إخوة الإيمان، الشرع حكمة من الله تعالى ورحمة رحم الله به عباده، أوجب على كل واحد من المكلفين بما يناسب حاله حتى يؤدي ما عليه منشرحا بها صدره ومطمئنة بها نفسه، يرضى بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. فبناء على هذا يجب صوم رمضان على المسلم البالغ العاقل المقيم القادر السالم من الموانع أداء في وقته لدلالة الكتاب والسنة عليه. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. إخوة الإيمان، فبناء على هذا هناك من له عذر فسمح الله له بالتأخير في الأداء، وممن أبيح له الفطر في رمضان المسافر إذا لم يقصد بسفره التحيل على الفطر، فإن كان قصد بسفره التحيل على الفطر فيحرم عليه الفطر ويجب عليه الصوم، لأنه ليس من أهل الأعذار. وأما إذا لم يقصد بسفره التحيل على الفطر فيجوز له الفطر في رمضان، سواء كان سفره طارئا لغرض أم كان سفره مستمرا كسائق الطائرات وسيارات الأجرة وسائق الشاحنات وغيرها. وأما إن تساوى عليه الصوم والفطر ففعل الأسهل عليه هو أفضل في حقه. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: يرون أن من
وجد قوة فصام فذلك أفضل، ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر فإن ذلك أفضل. وأما إذا تساويا فالصوم أفضل، لأنه أسرع في أداء ذمته وأنشط له إذا صام مع الناس، ولأن ذلك فعل النبي صلى الله عليه وسلم. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر في يوم شديد الحر، حتى إن كان أحدنا لا يضع يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة. ثم أفطر النبي صلى الله عليه وسلم مراعاة لأصحابه حين بلغه أنه شق عليهم الصوم. إخوة الإيمان، فإن المسافر يختار ما كان سهلا عليه سواء صام أو أفطر. إخوة الإيمان، وممن يبيح له الفطر في رمضان المريض. والمريض الذي يرجى برء مرضه فله 3 حالات: الأول ألا يشق عليه الصوم ولا يضره، فإنه يجب عليه الصوم، لأنه ليس من أهل الأعذار كصاحب الزكام والصداع ونحوه. وأما إذا كان يشق عليه الصوم ولا يضره فيفطر، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. وأما إذا كان المريض الذي يضره الصوم ويشق عليه فيحرم عليه الصوم في رمضان ويجب عليه الفطر، لأن الله تعالى يقول: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لنفسك عليك حقا. وأما المريض الذي لا يرجى برء مرضه كصاحب السرطان أو الكبير في السن فإنه يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا. قال تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فإن أنس بن مالك رضي الله عنه أفطر وأطعم عن كل يوم مسكينا عندما كبر في السن عاما أو عامين، كل يوم خبزا ولحما، عن كل صوم مسكينا واحدا. إخوة الإيمان، وممن يباح له الفطر في رمضان المرضع والحامل أو من كانت في الحيض أو النفاس. إخوة الإيمان، المرأة إذا كانت حائضا أو في النفاس فيحرم عليه الصوم ويجب عليه القضاء. وأما إذا كانت حاملا أو مرضعا ولا يضر عليه الصوم فإنه يخير في الصوم. وأما إذا خافت على نفسها أو على الولد منها فهي تفطر وتقضي بعد رمضان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وممن يباح له الفطر في رمضان من احتاج إلى إنقاذ معصوم من الهلكة كالغرق والحريق ونحوه، فإنه يجب إنقاذ المعصوم في الحال، وإذا لم يمكن إلا بالفطر فإنه يجوز له الفطر وإنقاذ المعصوم. وكذلك من كان له عذر فأفطر
فيجب عليه القضاء بعد رمضان، والأولى المبادرة بالقضاء من حين زوال العذر لأنه أسرع في إبراء ذمته، ويجوز له التأخير في هذا القضاء إلى أن يكون بينه وبين رمضان الثاني بعدد الأيام التي عليه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم بلغنا شهر رمضان. اللهم بلغنا شهر رمضان. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.